بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الباست سيمبل والباست بيرفكت. لانه كنت بذاكر وبعد ما خلصت مذاكره انا اتفرجت على التلفزيون. انا دلوقتي اصبح عندي تو اكشن، حدثين. فالحدث الاول اللي هو الفيرست اكشن بنجيبه في صيغه باست بيرفكت اللي بيتكون من هاد بلس بي بي، يعني تو بارتس. والحدث التاني اللي هو السكند اكشن بنجيبه في simple اللي هو الفيرب بلس ed. For example, after he had done homework he watched TV. بعدما انتهى من الواجب he watched TV، شاهد التلفاز. أو ممكن نقولها بصيغة تانية before he watched TV he had done homework، أي قبل أن يشاهد التلفاز he had done homework، كان قد انتهى من الواجب. إذن after و as soon as الاتنين دول بيجي بعديهم الفيرست اكشن اللي هو بيجي في الباست بيرفكت اللي بيتكون من two parts had plus pp. و before و by the time بيجي بعديهم السكند اكشن اللي بيكون في صيغة past simple اللي بيتكون من verb plus ed. ونلاحظ ان after و as soon as الاتنين بدأوا بلتر A اللي بيجي بعديهم first action، و before و by the time الاتنين بدأوا بلتر B والاتنين بيجي بعديهم السكند action. تعال نأكد على المعلومة دي من خلال الاكسرسايز. After he space his friend he watched TV. أنا معايا after، بعد after مباشرة بيجي الحدث الأول اللي هو الفيرست أكشن، والفيرست أكشن أكيد بيجي في الباست بيرفكت اللي بيتكون من two parts had plus pp. إذن الاختيار الصحيح هيكون had phoned. Excellent. By the time the doctor arrived the man space. أنا معايا دلوقتي arrived اللي هو الباست سيمبل، يبقى اللي ناقص معايا الباست بيرفكت اللي هو two parts، يبقى إذا الاختيار الصحيح هيكون had did. Excellent. Before Sammy the station the train had left. The train had left. had left ده الباست بيرفكت اللي هو مكون من two parts had والباست participle، يبقى اللي ناقص معايا الباست سيمبل اللي هو الفيرب بلس ed. إذن الاختيار الصحيح هيكون reached. Well done. I parked my car as soon as I space a space. parked ده الباست سيمبل اللي هو متكون من one part، يبقى ناقص معايا اللي هو two parts، يبقى الإجابة هتكون had found. As soon as we had finished the meal my sister spaced the dishes. أنا معايا دلوقتي had finished اللي هو الفيرست أكشن، يبقى ناقص معايا السكند أكشن اللي بيتكون من one part اللي هو تمام washed. He spaced his teeth before he went to bed. went ده السكند أكشن اللي هو الباست سيمبل اللي مكون من one part، يبقى ناقص معايا الباست بيرفكت اللي هتكون من two parts، يبقى إذا الإجابة الصحيحة بتاعتها هتكون had brushed. ودلوقتي معانا until و till اللي هم بمعنى حتى، بيجي قبليهم didn't plus infinitive يعني ماضي بسيط منفي، يليهم الباست بيرفكت اللي هو بيتكون من two parts had plus pp. For example تعال ناخد مثال مع بعض. He didn't watch TV until he had done homework. زي ما انت شايف ان قبل until جه didn't watch، ادي didn't والفينيتيف، وجي بعد until had done الباست بيرفكت. اذا he didn't watch TV هو لم يشاهد التلفاز حتى انتهى من الواجب. وكالعادة تعال نأكد على المعلومة من خلال الاكسرسايز. The tourists space walking until they had reached the top of the mountain. طيب أنا معايا دلوقتي until والسبيس دلوقتي جاية before until قبل until، إذن الإجابة هتكون
تمام. didn't stop past simple منفي. I didn't go shopping until I space the housework. قدامي دلوقتي السبيس جت بعد until، يبقى إذا الأنسر بتاعي هيكون past perfect. ادي معايا الباست سيمبل المنفي didn't go، يبقى اللي ناقص الباست بيرفكت اللي هو بيتكون من two parts اللي هي had plus infinitive. إذا الاختيار الصحيح هيكون had finished. أنا عايزك تركز كويس معايا في الصفحة دي. Before he watched TV he had done homework. زي ما انت شايف احنا استخدمنا بعد before past simple past perfect. طب لو انا حبيت استخدم نفس الجملة من غير الفاعل without subject، يا ترى شكل الجملة هيكون ايه؟ تعال نشوف كده مع بعض. Before watching TV he had done homework. هنلاحظ ان احنا استخدمنا gerund verb plus ing. watched اصبحت watching. يبقى عند عدم وجود subject بيجي قدام before gerund verb plus ing. الكلام ده بيحصل ايضا مع after. تعال نشوف كده، هنستخدم نفس المثال مع after. After he had done homework he watched TV. طيب زي ما انت ملاحظ معايا ان بعد after جه past perfect had done تلا past simple watched. طب لو انا اتخلصت من الفاعل اللي هو he، او احنا نزلنا الجملة without subject، يا ترى شكل الجملة هيكون ايه؟ تعال نشوف كده مع بعض. After doing homework he watched TV. هنلاحظ ان احنا استخدمنا gerund الverb plus ing. انا جبت done دي، جبت المصدر منها الانفينيتيف اللي هو do وزودت له ing. يبقى اذا عند عدم وجود فاعل امام after نستخدم gerund verb plus ing. طيب تعال نستخدم نفس الجملة مع not until، يا ترى شكلها هيكون ايه؟ تعال نشوف كده مع بعض. Not until he had done homework did he watch TV. هنلاحظ ان بعد not until مباشرة جه الباست بيرفكت had done تلاقي الباست سيمبل، بس في تغيير هنا معانا في الباست سيمبل، ان الباست سيمبل نزل كسؤال، يعني استخدمنا did subject infinitive. يبقى اذا not until بيجي قدامها past perfect يلي past simple بس في صيغة question did subject infinitive. طب لو استخدمنا نفس الجملة مع having، تعال نشوف كده مع بعض. having done homework he watched TV. لاحظ ان بعد having مباشرة ما جاش subject، لكن جه ايه؟ جه الباست participle البي بي اللي هو done، وتخلصنا من he had، ما عادش فيه he had هنا. يبقى اذا قدام having بيجي past participle يلي الباست simple. طب لو نفس الجملة استخدمناها مع no sooner اللي هي بمعنى لم يكد حتى، بس كده مع بعض. No sooner had he done homework when he watched TV. لم يكد ينتهي من واجبه حتى شاهد التلفاز. هنلاحظ ان بعد no sooner مباشرة استخدمت past perfect بس في صيغة question had subject past participle. وهنلاحظ ان احنا ربطنا الجملتين الباست بيرفكت مع الباست سيمبل بالرابط than. وهنلاحظ كمان ان الباست سيمبل كما هو لم يتغير. يبقى اذا بعد نو سونر بستخدم باست بيرفكت بس في صيغة استفهام، في صيغة question had subject past participle. طيب ممكن نصيغ الجملة بشكل تاني، تعال نشوف كده. أنا ممكن أقول no sooner did he do homework than he watched TV. هنلاحظ إن أنا جبت قدام no sooner past simple بس أيضا في صيغة استفهام، did كفعل مساعد، he كsubject، do infinitive، والpast simple لم يتغير. ودلوقتي معانا هاردلي وهنتعامل معاها بالضبط زي ما تعاملنا مع no sooner.
لأن الاتنين وجهين لعملة واحدة إذا صح التعبير. يعني نفس اللي حصل مع نو سونر هيحصل مع هاردلي. تعال نشوف كده. Hardly had he done homework when he watched TV. هلاقي إن بعد hardly جه past perfect في صيغة question بالظبط زي ما حصل مع no sooner، وربطنا when. بس المختلف هنا إن هنا أداة الربط when، لكن مع no sooner كانت أداة الربط than. ونفس الوضع اللي حصل مع no sooner ممكن يحصل مع hardly، إن أنا ممكن أستبدل ال past perfect ب past simple في صيغة question، يعني did بعد كده subject وبعد كده infinitive. طيب تعال نشوف كده scarcely مع بعض. هتلاقي ان scarcely هي hardly. scarcely had he done homework when he watched TV. جي بعده scarcely had subject infinitive بالظبط زي ما حصل مع hardly had subject infinitive، وكمان الرابط واحد. يبقى اذا الرابط بتاع hardly و scarcely when، لكن no sooner than. ونفس ما حصل مع hardly ان انا ممكن استخدم الباست سيمبل في صيغة question، برضو ممكن ده بيحصل مع scarcely، فاقول scarcely did he do homework when he watched TV. جي قدام scarcely مباشرة past simple في صيغة question did كفعل مساعد، he كsubject، do كinfinitive، وربطنا بوين ما بين الباست سيمبل والباست سيمبل. هنا دلوقتي اصبح 2 باست سيمبل، بس الاول في صيغة question والتاني statement عادي. دلوقتي معانا when ليها 3 حالات، عايزك تركز معايا كويس كده في when. تعال نشوف كده مع بعض. when he had arrived at the station the train left. احنا طبعا عارفين ان الفيرست اكشن بيجي في الباست بيرفكت، والسكند اكشن بيجي في الباست سيمبل، يعني اللي بيحصل الاول بجيبه في الباست بيرفكت. يبقى اذا دلوقتي من خلال الجملة دي هعرف ان اللي حصل الاول هو وصوله الى المحطة he had arrived at the station، واللي حصل بعد كده هو مغادرة القطار the train left. يبقى اذا هنا كده من خلال الجملة دي هعرف ان هو كده لحق القطر. طيب تعال نصيغ الجملة بشكل تاني. when he arrived at the station the train had left. في الحالة دي هنلاقي ان القطر غادر قبل وصوله للمحطة. عرفت ازاي؟ عرفت لان الفيرست اكشن بيجي في الباست بيرفكت when had left، والسكند اكشن بيجي في الباست سيمبل he arrived at the station. يبقى اذا معنى الجملة هنا ان هو عند وصوله الى المحطة كان القطار قد غادر. طيب. he arrived at the station the train left. هنلاحظ هنا ان الزمنين past simple، arrived past simple left past simple، يعني وصوله للمحطة نفس الزمن بتاع غادرة القطار. يبقى اذا الحدثين حدثوا في نفس الوقت. ده معناه ايه؟ ده معناه ان هو عند وصوله للمحطة القطار غادر، وصوله في نفس اللحظة اللي غادر فيها القطار. يبقى اذا when ممكن يجي قدامها past perfect past simple، او العكس past simple past perfect، او الاتنين يجوا past simple، ده لو الاتنين الحدثين حدثوا في نفس الوقت. وتعالى نأكد مع بعض على المعلومات اللي احنا خدناها النهاردة من خلال الاكسرسايز. يلا بينا. As soon as I spaced my homework I went to bed. انا عندي went ده الباست سيمبل، يبقى اذا اللي ناقص معايا الباست بيرفكت، يبقى الاجابة الصحيحة هتكون had done. Space finished our work we went home. After space بعد space مباشرة موجود finished ده past participle. يا ترى مين اللي بيجي بعديه past participle؟ not until، having، no sooner، hardly. طبعا اكيد الاجابة الصحيحة هتكون having هي الوحيدة اللي بيجي قدامها past participle. finishing our work we went home. نفس المثال معايا، بس هنا الفيرب جاي في صيغة gerund finishing ing. مين اللي هيجي بعديه gerund؟ having، no sooner، hardly، after.
أكيد طبعا هتكون after. Having space a hotel they looked for somewhere to have dinner. After having لسه واخدينها دلوقتي، بنقول إن بعد having بيجي إيه؟ they found، they had found finding. طبعا المفروض بيجي بعديها أيوة past participle، يبقى الاختيار الصحيح هيكون found. Excellent. By the time the police arrived the safe space. أنا معايا دلوقتي arrived ده الباست simple، يبقى اللي ناقص معايا الباست perfect، يبقى إذا الاختيار الصحيح هيكون had escaped. She space then her husband arrived. هو دلوقتي بيختبرني في ترتيب no sooner. يا ترى هقول no sooner had cooked، ولا had cooked no sooner، ولا had no sooner cooked، ولا no sooner cooked؟ المفروض ان no sooner بتيجي between had and past participle، يبقى اذا الاختيار الصحيح هيكون had no sooner cooked. زي ما انت ملاحظ معايا ان no sooner اهي توسطت ما بين had وادي الباست participle. No sooner space than he started war. أنا دلوقتي معايا no sooner بس في بداية الجملة. طيب no sooner إيه اللي بيجي قدامها؟ He had arrived، had he arrived he arrived. أنا دلوقتي معايا started ده اللي هو الباست simple، يبقى اللي ناقص معايا الباست perfect. بس هل الباست perfect بيجي في صيغة statement or question؟ طبعا أكيد بيجي في صيغة question، يبقى إذا الاختيار الصحيح هيكون had he arrived. had subject past participle. Well done. After I space the letter I posted it. دي سهلة جدا. أنا معايا posted ده الباست simple، يبقى ناقص الباست perfect، يبقى الإجابة هتكون had written. كمال space an English person before he met my friend Jack. أنا معايا before ومعايا met ده الباست simple، يبقى اللي ناقص معايا الباست perfect. الباست perfect بتكون من had plus bb، هدور على had والbb، يبقى إذا الاختيار الصحيح هيكون had not met. أدي had وأدي الbb. Before there was the bus to her village Mona and her brothers space to school. before الرابط معايا before وادي عندي was ده الباست simple، يبقى اللي ناقص معايا الباست perfect، يبقى الاختيار الصحيح هيكون تمام had always walked. ادي had وادي الباست participle. Ashraf didn't tell me where he space the mobile. didn't tell ده الباست simple، يبقى اللي ناقص معايا الباست perfect، يبقى الاختيار الصحيح هيكون had bought. I had no sooner finished reading than the light space out. I had no sooner finished. had finished ده الباست perfect. no sooner توسطت ما بين had وما بين finished، يبقى اللي ناقص معايا الباست simple، يبقى الاختيار الصحيح هيكون went. Well done. The teacher went home after he the exercise box. went home ده الباست simple اللي هو ال one part، يبقى ناقص معايا ال two part اللي هو الباست perfect، يبقى الاختيار الصحيح هيكون had corrected. No sooner had we sat down space we had to get up again. أنا معايا no sooner واللي ناقص معايا اللي هو الرابط ما بين الباست perfect اللي هو had we sat وما بين الباست simple اللي هو had to. طبعا الرابط ما بين الباست perfect والباست simple بيكون عنه sooner بيكون than. well done. ودلوقتي أنا معايا because لو جه بعديها to action حدثين، لو الفيرست action جه present simple يعني الفيرب بالاس أو without s، بيكون السكند action present perfect اللي هو have or has plus bb. طيب لو الفيرست action جه past simple بيكون السكند action past perfect
اللي هو had plus pp. يبقى نخلي بالنا لو ال first action present simple بيكون ال second action present perfect، ولو ال first action past simple بيكون ال second action past perfect. يلا بينا نأكد على المعلومة من خلال الإكسرسايز. My little brother is sad because he spares his favorite toy. because موجودة معايا اهي ويجي قبلها is the present simple، يبقى إذن اللي هيجي قدامها present perfect، يبقى إذن الاختيار الصحيح هيكون has broken. My little brother was sad because he spares his favorite toy. ده نفس الإكزامبل اللي فات، بس احنا غيرنا دلوقتي فجي قبل because جي was the past simple، يبقى إذن بعد because هيجي past perfect. It was dark when we reached the beach because the sun spaced down. ادي because وقبل because موجود was dark ومكتوب reached ده past simple، يبقى اللي هيجي بعد because past perfect، يبقى الاختيار الصحيح هيكون had gone. You can't talk to Rami because he spaced out. ادي because جه قبلها can't present simple، يبقى إذن اللي هيجي بعديه present perfect، يبقى الاختيار الصحيح هو has just gone. وبكده نكون انتهينا من درسنا النهاردة. أرجو إن الشرح يكون نال إعجابكم، وإلى اللقاء في درس جديد. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.